بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني، هذه الشيميز، هذه سيلاندر 51، غالية برشا، توصل حتى لل100 d'origine، ما نخسروهاش. فيها ضربه، الضربة هاي تشوف نشاهدوا فيها، الضربة هذه غارقة على الطول، نجم نصلحوها. هاي نعم، نجم نصلحوها هذه، نحفروها شويه، وبعد ما نحفروها نعم نخدموها بشوية aramital. ال aramital هذه نحطوا له بزيت بودر، وبعد نعملوا لها polissage كما وريتكم المرة الاخرى باللوحه والكاغط، والا بال glaçage، ماكينة ال glaçage، ماكينة تاع ال glaçage. اكبس نشاهدوا كيفاش. ضوي لي شوية باش نراوها. تاخو تورنيفيس تذبو، تعملوا ذبابة هذيه وتقعد تضرب فيه، تحير له الالومنيوم تاعو، تبدا تحفر فيه pointe واحدة تلو الأخرى. فهمت يا صانع، يا صانع التغيير؟ هكاك تعملها. تلوحها الشميز، مش تلوحها، جيبها لي ليا نقلها لك. الواه الزوالي هذا كان مسكين يموت، يشريها ب80,000. اش قلت؟ هاي حضر لي l'aramital. علاه زيد في الكود؟ قلت شوية. نخلطوه l'aramital هذايا، ماذا بينا نعملوه بزيت بودر يابس. ونخدموه هكايا ندزو قدام، خاطر التنكيس جا من اللوطة، كي الحفر هذوك اللي عملناهم الكل نعبيوهم حتى بصبابعنا كما حبش تعبى. باهي، بعد نوريكم كيفاش نعملو la glaçage بعد ما تشيح.